كمان. معلش حاسه كاني قاعده مع اهلي من زمان، وانا وصغيره كنت سافر للعلاج، كانوا كل اصحابي من العراق. كان معي اعز صديقه كانت من العراق، كان اسمها اسيل. فبحس انه ما في فرق حتى باللهجه، بفهمكم وبتفهموني، وكاني انا خلقت هون بيناتكم. بعدين متشاركين بكثير امور، اهمها احساسنا ببعض، احساسنا بالحزن واحساسنا بالفرح. لهالسبب مشان هيك اعطيني يمين الله مجد. يمين الله بحبكم حب ما له حدود.